هيدا اعتداء شخصي علي وعلى عائلتي. عاشوا الدنيا أغراب. إذا مش حضرتك لكان مين؟ ما بيكون أنت عندك سلاح؟ دقة قلب. عم يحرقوا لنا الجنينة.